الخوت، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني كنديروا من الصحة مزيان، نتوما بخير. كنشكركم بزاف، نشكر خوتنا المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب. كاين الخير تبارك الله، ولكن كاين الثمن، ان شاء الله يكون الخير. نتمنى نشوفكم اثمنه ديال الرحبه ديال البقر وما يكون الخير ان شاء الله. التاريخ هو 28 شهر 4 2024. الله يجيب التيسير للجميع وما يكون الخير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. بخير هاني، دير ماسك. شحال عطاوك في هاد الخير اخا؟ 1,056,000، ما شاء الله، اللهم بارك. خير تبارك الله، 1,056,000. المليح كاين، الزين كاين تبارك الله. شحال قطعتي لهم العزيز؟ شحال قطعتي لهم الثمن ديال؟ 60، 1,060,000. الله يسخر لك اخو، الله يجيب التيسير، الله يسخر. توجدوا في حد بنسودة فاس. ويا عجلات بلجيكيات ملاحين تبارك الله، اللهم بارك وزيد دارك. الله يسخر الجميع ما شاء الله، اللهم بارك وزيد دارك. الله يسخر اخوتي تبارك الله ما شاء الله. خويا السلام عليكم، الله يعاونك العزيز. شنو عطاوك هنا العزيز؟ 1,090,000. الله يسخر، 1,090,000. والثمن ديالها الوحيده، والثمن شحال البيع ديالهم؟ من 300، تيقول 300، تيقول 300. عطاوه 1,090,000 تبارك الله ما شاء الله. ما سمعت ولا ما سمعت. 1,090,000 في هادو، هو تيقول 300. اخوتي مليح تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. الله يسخر اخوتي العجول، الله يجيب لك التيسير اخويا، اسمح لنا، الله يحفظك. العموم السلام عليكم، الله يعاونك اخويا. شنو عطاوك في هاد البركة اخويا؟ 520. 520 في جوج. هذيك اللي مليح ثنيه؟ جوج مثنيات. جوج ثنيات تبارك الله، 520 تبارك الله ما شاء الله. الله يسخر اخويا، الله يجيب التيسير، الله يسخر أخويا. والبيع ديالهم العزيز، البيع ديالهم؟ 540. 540، جوج ثنيات 540. الله يسخر اخويا، الله يجيب التيسير، الله يبارك. والعموم السلام عليكم، الله يعاونك. شنو عطاوك اخويا في العجينة؟ 150. 150، 5250 ألف فرنك. الله يسخر أخويا الجميع وما يكون الخير، الله يجيب التيسير، الله يسخر لك أخويا. خويا السلام عليكم، الله يعاونك أخويا. شنو عطاوك في هاد الحميرة هاد أخويا؟ هذه طلعوا خويا فيها 32. 32، 132. شحال قلت لهم الثمن ديالها العزيز؟ 140. 140، 7000 درهم. الله يسخر أخويا، يسخر. 7000 درهم هاد الحميرة هادي. الله يجيب التيسير أخويا، الله يسخر. العموم السلام عليكم، الله يعاونك الوالد. شنو عطاوك عمي في هاد العجلات؟ 1,030,000. شنو الحليب ياك؟ خويا السلام عليكم، الله يعاونك اخويا. شحال عطاوك في هاد الخير اخويا؟ 1,070,000. الله يسخر تبارك الله، المليح كاين زين ما شاء الله. ثنية ما شاء الله، ثنية. الله يسخر لك اخويا، ثنية اخويا، 1,070,000. الله يسخر اخويا. شحال قطعتي لهم العزيز؟ شحال قطعتي لهم؟ 8، 1,080,000. الله يسخر اخويا، الله يسخر، الله يجيب التيسير. العموم السلام عليكم، الله يعاونك. شنو عطاك في هاد العجيه اخويا؟ 130. الله يجيب التيسير، 1,030,000. الله يسخر اخويا، الله يجيب التيسير خويا. عجيلات بلديين تبارك الله ما شاء الله. الله يسخر اخويا، مليح كاين تبارك الله، الزين كاين، اللهم بارك. خويا السلام عليكم، شحال عطاوك اخويا هنا في هاد 96؟ 196، عرفتها، 196. عجل مليح ديال العيد، اللهم بارك، يسخر اخويا. شحال قطعتي لهم العزيز؟ وشحال قطعتي لهم هذا؟ 1,010,000. الله يسخر اخويا. وهذا خويا شحال قلتي لي عطاوك؟ 74، اثنين ما شاء الله. هذا اثنين، 74، 174. بلديين تبارك الله ملاحين حتى العيد، يعني راه بنادم بغا يعيد، هادو راه مزيانين. الله يسخر اخويا. شحال قطعتي لهم العزيز هنا؟ 100، 190. الله يسخر اخويا، الله يجيب لك التيسير، الله يعاونكم اخويا، الله يجيب التيسير اخويا. العموم السلام عليكم. الله يعاونك الوالد. شنو تعطيك في هاد العجله عمي؟ 1,010,000. 1,010,000. الله يسخر، 1,010,000 ريال. وشحال قطعتي لهم العمو؟ ما عطاوها لي. 1,020,000. الله يسخر العمو. اسنا الحليب هذا اسنا. الله يسخر اخو، الله يجيب تيس. كان قال تبارك الله الخير موجود. الله يسخر لك العمو، الله يسخر. خويا السلام عليكم، الله يعاونك اخويا. شنو عطاوك في هذا؟ 58 مليون و58. الله يسخر اخويا، مليون و58. اللهم بارك، بلدي مزيان حر، الله يسخر. السن ديالو 2. الله يسخر، مليون و2. عيادي مخير. حسن بزاف، داك الشيء زوين، بلدي مخير. وشحال قطعتي لهم العزيز؟ شحال قطعتي لهم؟ 66 مليون و66. الله يسخر اخو، الله يجيب التيسير، اللهم بارك، الله يجيب التيسير. خوتي هذا عجل مليح تبارك الله. خويا السلام عليكم، الله يعاونك العزيز. شحال عطاوك اخويا هنا؟ 300 ان شاء الله، 3000 درهم. الله يسخر الجميع. شحال قلتي لهم الثمن ديالو؟ 320. الله يسخر اخو، الله يجيب التيسير، الله يبارك. خويا السلام عليكم، الله يعاونك العزيز. شحال عطاوك في هاد البقرة اخويا؟ 80، 180. الله يسخر اخويا. ما فيها لا ضرر لا والو ياك؟ سداسية ما شاء الله، الله يسخر. عطاو 180. وشحال قطعتي لهم العزيز؟ مليون. الله يسخر اخويا، سداسية اخوتي. انتم الخوت نقول لكم المعلومة هي يعني تقدر تطوى الفيديو كانت الناس ما كتساعدش، ما كتعطيكش، الناس ما تيبغيوش، يعني اكثرية الناس اللي كي ما تيتنمروا من هذه القضية هذه. الله يهدي البنادم. حنا كنبلغوا غير المعلومة الناس، خوتنا دار بيضاء، خوتنا يعني في انحاء المغرب كاملين، كنبلغوا لهم المعلومة ديال فاس، من نواحي فاس كذا كذا. يعني بنادم كتمشي لاي بلاصه. والله يجيب التيسير للجميع وما يكون الخير. وشكرا اخوتي، كنشكركم على الثقة ديالكم فينا. خويا السلام عليكم، الله يعاونك العزيز، بخير هاني. شنو عطاوك في هاد البركة اخويا؟ لا اللي هادي 106 مليون و60 ياك؟ 26. مليون و26. الله يسخر اخويا. وشحال قلت لهم الثمن ديالها البيع؟ انا كنت كتصور. وشحال قلت لهم الثمن ديالها اخويا؟ الله يسخر اخويا، الله يجيب لك تيسير. غادي نرحبوا هاد البقرة اخوتي. المهم بكري هاد النهار طايح في 90 درهم تقريبا الكيلو. خويا السلام عليكم، الله يعاونك العزيز. شنو عطاوك في هاد البقيره اخويا؟ عطينا 146. 146 مليون و46. الله يسخر اخويا. شحال قطعتي لهم العزيز؟ 50. 50 مليون و50. الله يسخر لك اخويا، الله يجيب لك التيسير، اللهم بارك. كاين الناس اللي كيوصلوك معلومات تيساعدوك شويه، كاين الناس تبارك الله. الله يسخر لك اخويا، الله يجيب مغربي، اسواق متنوعة مغربيه. الله يسخر اخويا. خويا السلام عليكم، الله يعاونك العزيز، بخير هاني شويه. شحال عطاوك هاد البقرة اخويا؟ 340. الله يسخر اخويا. واش دارين؟ غير حليب. الله يسخر اخويا، الله يجيب التيسير. وشحال قطعتيهم اخويا العزيز؟ الله يسخر، 380. الله يجيب التيسير. جامعين ياك؟ الجمعة. الله يسخر. نتواجدوا في حد بنسودة فاس. الله يسخر الجميع. هذا هو السوق حد بنسودة فاس. الله يكبر. خويا السلام عليكم، الله يعاونك العزيز، بخير هاني. شنو عطاوك في هاد البقيرة؟ مليون و90. تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. اللي كاين السن كاين. الله يسخر اخويا، مليون و90. العموم غير الحليب ياك؟ الله يسخر اخويا. هنا كاين بقرات حلابيات ملاح. الله يسخر الجميع. نشكركم بزاف الخوت، فيديو.